الدين يسر. 1. 2. من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. 3. للصلاة عماد الدين. أدع من صلى علي واحدة صلى الله عليه 10. 5. لا يدخل الجنة عاق. والحياء من الإيمان. 7. للجار حق. السلام قبل الكلام. إذ الدعاء سلاح المؤمن. 10. السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. 11. طلب العلم فريضة على كل مسلم. 12. بلغوا عني ولو آية. 13. الكذب ينقص الرزق. 14. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وخش معفنهم الصبح يمنع الرزق حين 16 أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. 17. لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا تصاوير. 13. لا يدخل الجنة قاطع. 19. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. 20. لا يرحم الله من لا يرحم الناس. 23. سباب المسلم فسوق. 29. لا إيمان لمن لا أمانة له. بايس من كف غضبه كفى الله عنه عذابه يوم القيامة. 24. لا يدخل الجنة قتات. 25. إياكم والغيبة. بس سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. 26. المسلم أخو المسلم. 28. من غش فليس منا. 29. وحي الخمر أم الخبائث توافدي دين لمن لا عهد له. 38. عود المريض. 35. لا هجر فوق 3 ليال. 33. الطهور شطر الإيمان. 34. أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد أسواقها. 35. ليس من أمتي من لم يبجل كبيرنا ولم يرحم صغيرنا. 34. الوحدة خير من جليس السوء. 37. الصيام جنة. 32. تهادوا تحابوا. 38. الزكاة قنطرة الإسلام. 40. لا يدخل الجنة بخيل.